للعالم الإسلامي ولأول مرة القرآن الكريم مرتلا بصوت القارئ مشاري بن راشد العفاسي برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان وآتوا الزكاة واركعوا مع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك